يا رجل. سبلاش شاي. والله هري عود. ايه طيب جوكر لايك اخر بطوله كانت. شيخ قاعد يسوي له coaching لل game. اذا كانت الشخصية من اول تعمل. اخيرا لقيت جوكر. ليش جوكر؟ كيف؟ لايك. اما شيخ لايك. ايه. سوي سوي. يعني قاعد يلعب وقاعد يسوي. لا. شيخ انت قلت له يلا ترى بس انت غدرت فيه. قاعدين يلعبوا. أوه. لا. لا لا بشيخ. طيب ايش رايكم يعني تلعبوا بطولة؟ طبعا عندهم عارف علم يعني تعرف عارف تصير كذا ما تصير. بنسوي coaching بالبطولة. مين؟ مثلا يلا يلا انا ترى ما طيب ادري. طيب. انا ما ادري قاعد اطلب شيء ولا كذا ولا إيه، لاني قاعد اسمع coaching وقاعد اسمع ما عاد صرت العب. ايوه. اخيرا لقيت مسوي. طيب. قاعد يسوي coaching. صح يا المنوى بلعت spike. اوه. ليش؟ لا لا لا. صبر شيخ اللي فاز؟ لا هو اللي فاز. والله طيب خلاص يلا اتفقنا. انا حق شيخ ناوي تخسر البطولة؟ استهبل. ناوي تخسر البطولة. شو اسمه سوي فيها. يعني 1-0 الحين. 1-0 له. شيخ ناوي يخش losers من بدري. إيه. يسوي losers run من اللي انا شايفه يعني. نشوف ايش يسوي الحين. شيخ مو ناوي يخش losers run. عشرة. حلو. الشيخ يحب يلعب جاندورف من يوم ما بدينا نلعب سماش. افضل جاندورف في المدينة. الزمن. فزت على ما فاز على محمد. لا لا لا. الشيخ يبغى يفوز ببلاش. طب هو حتى لو طب هو كذا طيب. يلا side B. يا ربي. لا ما ضبط ال timing. ايش اللي قاعد يصير؟ بس nice spike والله في ال game الاول. بص هذه كيف ضربت؟ دخل سرارة عليه hitbox كذاب بشكل. ها؟ وين ال armor؟ اوه كيف؟ يلا القم مو 3 stock. هاي انا حاط يا رب ما يغير الشخصية، بنشوف راح يغير الشخصية ولا كيف. قبل ما ادور شخصية نص ساعة الحين. ليش؟ لينك لينك شيخ لينك. لويجي. وش لويجي؟ خلاص حطيت لك لينك. الله. لينك احمد. واحد قاعد يقول لي ما يصح اقولها بس خلني احط mute. okay واضح انها كانت ذبه جيدة. عجبتك. والله النير ما شفت يرمي وربع شيخ اللينك، شيخ اساس اللينك من زمان ما شفنا ديتوز. والله. Easy easy. اوه استعمل، كنت جاي اقول ما شفته يستعمل ولا special B. الله لا B feels good. أنا ما توقعت فجأة من اللا مكان يمسك لينك ويسويها من جديد. بص Okay. الله الله الله، ايش هذا الكلام؟ اشوف اشياء انا ما اسويها كثير، احنا نسوي لها copy paste. وخوف الولد ياخذ الأب. ايش قاعد تقول انت؟ خلك ساكت. Okay. لا ما كان بينك هذا. اخ ال fair fair تو الله. الان نشوف Z drop combos، عاد اظن تزبط استمرار مرة. اها يسوي down tilt back air up B yes، ما اظن يفرق ال damage ولا؟ والله يفرق ترى. اما إيه، لا يعني شو اسمه، يعني كانك تبغى تسوي عليه زي predict، لكن شو اسمه يعني تاخذ وصلت ال damage حق انه يموت من side smash. ايه okay. إيه، شو اسمه هذه انا ما اسويها كثير ضد لويجي، لانه لويجي مرات اذا بس ضغطت فيها شوية يطلع بال cyclone على طول، ما هي تروح عليه دائما، فما اسويها. الله الله عذابي هاي too much شوية I guess. 2-0 2-1.